troisième ما عنده ما ياخذ، ما عنده ما ياخذ، يلا تقاتلو sauva راسو. هادشي غادي نعاودو. على الاقل مراكز الثمانية الاولى. غادي نعاودوا له الباريط. انا غادي ندير واحد الامور حتى لفين كاينين المشاركات الدوليه، واحد ال barème ولتحت barème اخر. دابا ماشي هذا هو الحل. الا بغينا في المستقبل يكونوا عندنا نوادي اللي تكون في نفس المصاف نتاع الاندية رقم واحد افريقيا وتنافس هذاك ال niveau deux نتاع l'Europe، راني قلتها هذه يمكن 6 سنين، خص يكون عندنا واحد الفرق في المغرب بحال ليفونتي وفالونس، فهمتي؟ لابد ندوزو من الاستثمار في الانديه، لابد. الا ما كانش l'investissement، ما كانش la recapitalisation نتاع هاد الشركات، غادي تبقى الدور فين راها تدور دابا وبالطريقه اللي تدور بها دابا. وهاد المنظومة نتاع دابا ماشي خايبه. la valeur endogène، القيمة المضافة الداخلية نتاعها استهلكت، elle a été consommée. donc الا ما وسعتيش l'assiette باش تخلق قيمة مضافة داخلية اضافيه، ما غاديش تمشي، تبقى تما، غادي تبقى تما. واحد من تبيع واحد اللاعب تولي شوية لاباس، من تدي واحد titre تولي شوية لاباس، شوية تولي normal، شوية تولي non. faut passer هاد le gap et وهذا الشيء خصو يجي ب l'investissement. و l'investissement، انا نقول لك علاش. اليوم الشركات اللي créées، وانا شفت les bilans، واش دابا السيد عنده l'actif، عنده الراس المال نتاعو فيه 150، 160، 170 مليون تاع الدرهم وناعس، ناعسه ما تصلح له والو. c'est un actif de la société. donc هذاك l'actif راه خص لابد في قبالته ت fluidifier باش يكون مدخول، تكون la trésorerie. انت عندك غير محطوط. انا عندي اللعابه ال contrat datés، ايوا عندي l'image، ايوا عندي واحد ال terrain، ايوا هذا هو الاصلاح اللي خصنا نمشيو له باش يوليو المنتخب، باش يوليو هذا الفرق في المستوى الكبير. وكاع هذا النقاش، فلان قال وترأس ضد فلان، هادشي كله خاوي. ملي تدير هذا الاصلاح، واخا نبدلو 16 رئيس ونجيبو 16 اخرى، غادي نعيشوا نفس الوضع، لان مؤسساتيا بحال انت عندك واحد الشركه، صافي، هذاك الشيء اللي تقدر تخرج منها خرجتيه. donc الا ما وسعتيهاش وفتحتي ال capital نتاعها وجبتي مستثمر اخر باش تطلع واحد l'étage، supposons عندك واحد الشركة فيها الفندق، هذاك الفندق اللي خدام عندك فيه 200 chambres، خدمتي به 10 سنين، راك خدمتي، بعتي وشريتي وربحتي، ولكن صافي وصل لحد. الا بغيتي تزيد واحد الدرجه، ولا بد تجيب واحد المستثمر اخر وتزيد وترجع هذيك ال 200 chambres ترجعها 400، و 4 étoiles تردها 5، وعندك واحد la piscine دير زوج. هذا هو من يقولوا هذا هو الوضع ديال الفرق. هاد الهيكله اللي عندنا اليوم تآكلت قيمتها المضافة. خصنا نلقاو طرق أخرى باش نخلقوا القيمة المضافة. أنا تنقول للإخوان، من بعد دابا ما حطوا الشركات، طلقوا ال capital، طلقوه. تيقولوا لي الهويه، تنقول اش من هويه؟ ياك انت راه عندك la majorité. واش كاين شي investisseur غادي يدخل ب 20 ولا 30% بدل لك السميه؟ غيقول.